بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم خاوتي. هذه المرة ان شاء الله عندنا مجموعة من الفيديوهات، عندنا les montages تاع les radiateurs. ان شاء الله نشوفوا كيفاش نمونطيهم la finition. وعندنا مونتاج تاع la chaudière، وعندنا كيفاش نركبوا ثاني cuvette anglaise، lavabo، وعندنا كذلك la finition تاع les salles de bain. عندنا toilette cuvette turque كيفاش نمونطيو لها la chasse، ال multigère تاعها. هنا يركب روبيني تاع اللي يعمر la chasse. هنا عندنا وين تبلاصا cuvette anglaise. هنا عندنا لافابو، جابية، multigère douche. راح نبداو بسم الله على بركة الله. نبداو بالمونتاج تاع les rosaces، كيفاش la finition تاع les radiateurs تاع les appliques. هاوليك هنايا راح نوريكم كيفاش يركبو les rosaces. راح نبداو على بركة الله. هنا في الجابية، les robinets تاع الجابية، تشوفوا les appliques راهم داخلين à peu près واحد 2 سنتيم او كمل ال maçon الخدمة تاعو. دوك نحاولوا كيفاش نجبدوا les appliques تاعنا، نركبوا لهم هاد القطعة. كاين هادو فيهم 2 سنتيم، وكاين les raccords mixtes هادو 15، هادو حوالي 1 سنتيم. هنا راح نجربو نشوفو وين هو اللي يساعدنا في الخدمة نبلاصيو. هنا عندنا les appliques راهم داخلين بزاف، هذا ما يساعدناش، راح نركبو هذا. عندنا هادو les appliques نحولهم البلاستيك هذا، نديرو téflon la rallonge هادي. هذه الطريقة تاع التيفلون يركب عكس عقارب الساعة باش كي تركب فيه ويزين. نجيبو la rosace هادي نبلاصيوها هكذا، نزيدو نبلاصيو لها ال raccord الزاوج منا. نركبو هكذا، نزيدو الزوجة هذاك نحو هاد البلاستيك هذا. ونركبو les deux rallonges هادو. هادو les rallonges درتهم خارجين، عندي les robinets شوية ناقصين في الطول باش كي يركبو ما يسيلوش فوق الجبهة، يسيلو في الجبهة في وسط الجبهة. هاك مفتاح سيبو هذاك، ونجيبو مفتاح هذا، مفتاح سيبو. نزيرو les raccords تاعنا. بعد ما زينا les raccords، بعد ما ركبنا les rosaces، دوك نمونطيو les robinets تاع الجابية. ديرو تيفلون نفس الطريقة اللي وريتها لكم قبيلة، عكس عقارب الساعة. كثرنا التيفلون بزاف، نقصو شوية. نفس الطريقة نزيدو لك روبين الزوج. دروك هادو les robinets تاع الجابية راهم راكبين فيني. نرجعو هنا لل multijets douche، نفس الطريقة كيما ورينا قبيل، برك هنا راهم راكبين les raccords هادو les raccords اللي تبلاصا فيهم ال multijets. هادو هما les raccords، هذا الموديل اللي رانا مركبينو. نركبو les rosaces تاعنا هادو بهاد الطريقة. ومن بعد نجيبو ال multijets تاعنا نركبو les joints هادو. خص ال multijets يكون niveau. حنا déjà رانا كنا ركبناه من قبل وعاودنا نحيناه باش نوريكم الطريقة كيفاش. من بعد نجيب المولات وزير، ما تزيرش بزاف. ومن بعد هذه la douchette رانا ركبناها من قبل، كانت راكبه من قبل، نركبوا لها les flexibles تاعها.